وهنا عندكم عبايات على 20 ريال. عمر ها اندونيسيا ها bagus. Kamu Saleh. Indonesia. Saleh. Saleh. ها محمد صالح. محمد صالح Yeah. والنعم. جولة ما شاء الله ترى غير يعني ليش هذه الفنادق ترى اقرب الفنادق للمينا ما شاء الله. العنب بكم؟ ما شاء الله. الناس قاعد يبيعون عبايات وفردوات وهدايا للحجاج. على كم هنا ريالين كمان هذه ما شاء الله. ريالان تو ريالان كويس. ريالان. يا سلام ما شاء الله كلها على ريالين. ايش رايكم؟ هدايات الاطفال ما شاء الله كبار ما شاء الله. يا طيب حتى هذه ريالين يا مطوع. ريالين حلو. واحدة بريالين كويس. ما شاء الله. المحل ما شاء الله عندهم عبايات وثياب للأطفال كبار صغار ما شاء الله، والطاقيات والشنط النسائية ما شاء الله، وترمس خاصة هذه اللي كان زمان بالحرم. ايش رايكم؟ ما شاء الله. حياكم الله. هذه جولة ما شاء الله ترى غير يعني ليش هذه الفنادق ترى اقرب الفنادق للمينا ما شاء الله. المشر المينا اقرب حاجة ما شاء الله. شوفنا حجاج ما شاء الله من اندونيسيا ما شاء الله. ونصلي لحبيب اللهم صل وسلم وبارك على نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه اجمعين. الآن احنا ناخذ جولة في حي القسالة اللي فنادق أقرب حاجة للمشر المينا. حياكم الله. هذه فنادق مرة ما شاء الله فخم ما شاء الله. العماير اللي شايفينها أمامنا تبع الشيشة. هذه كده نهاية الشارع تماما.
كلها فنادق تبع ما شاء الله الاندونيسيين ما شاء الله. هذه المبنى في يساري تبع الحجاج من هند ما شاء الله. هذه حواري تبع ايش اسمها، هي الغسالة. شايفين بيساري البيوت القديمة شعبية ما شاء الله. وهذه دائما المنظر جميلة معكم عند الغروب الشمس. حياكم الله. كذا هنا تماما قريب بين حي الغسالة ويسارنا حي جبل النور ما شاء الله. شايفين جبل النور من هنا عندكم ما شاء الله. سيدي حبيبي اللهم صل وسلم وبارك على نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين.
الآن احنا متوجهين على ششة. هنا كده تماما وصلنا معكم في حي الششة، قريبين من الفنادق تبع الحجاج. هذه كده تماما وصلنا معكم في ششة، والفنادق أمامنا ويسارنا هذه تبع الحجاج. بعد ما وصلوا في مكة ما شاء الله، صار الأجواء غير صار مكة بعد ما وصول الحجاج في مكة ما شاء الله، سبحان الله. ضيوف الرحمن هذول ما شاء الله فيهم خير وبركة ما شاء الله. ونصلي الحبيب اللهم صل وسلم وبارك على نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. هذه محلات للحجاج، الهدايات اللي ياخذون بلادهم ما شاء الله، السجادات. وهنا عندكم سبع مع سبع عبايات شرشف ما شاء الله. محل ترى مظبطين، واللي حاجة يبغاه موجود عندهم، هدايات العاب ما شاء الله، عطورات، خواتم، اكسسوارات النسائية الثياب والعبايات ما شاء الله. يا سلام ما شاء الله. هذه اللي مكتوب فيها هي ما شاء الله. المحل ما شاء الله عندهم عبايات والثياب للأطفال كبار صغار ما شاء الله، والطاقيات والشنط النسائية ما شاء الله، والترمس خاصة هذه اللي كان زمان بالحرم. ايش رايكم؟ ما شاء الله. عمر ها اندونيسيا ها باقوس
kamu Indonesia. Saleh. Saleh. ha Muhammad Saleh. Muhammad Saleh Iya. benar apa kabar baik Hai. bagus Eh. terima kasih يلا السلام عليكم Waalaikumsalam. ما والله طيبين حجاج ما شاء الله هذول من اندونيسيا ما شاء الله قبل الصلاة حوالي بكل ساعة متوجهين على الصلاة يا شوف حتى ريالين ايش نقدر ناخذ ما شاء الله وإن هنا البقالة السلام عليكم Salam. كيف طيبين Tayyibin. الله يسهل هذا ريالين Riyalin hada. يا سلام اللي عبي فيها زمزم ابو 5 لتر على ريالين ما شاء الله كلها ريالين صح؟ Masabe tagiya, medaliyat. إيه. كلها ريالين كله بريالين. ما شاء في شيء ب10 هنا ولا كله ريالين الالعاب بزوره كله بريالين. كمان العاب على ريالين يا سلام ما شاء الله يا سلام ما شاء الله هذا كله على ريالين ايش رايكم؟ هدايات الاطفال ما شاء الله كبار ما شاء الله حلو واحدة بريالين كويس ما شاء الله الآن يسلم معكم في المحل ما شاء الله في الشاشة كمان هذه ما شاء الله रियलन तो रियलन वो كويس. रियलन वो अच्छा है ما شاء الله على ريالين माशाल्लाह عندهم अल्हम्दुलिल्लाह وحاجات صراحة ما شاء الله अल्हम्दुलिल्लाह जमीला جميلة هذا كويس. جميل هذا جميل كمان هذا دوا ريالين ريالين كويس ده 10 ريال ايوه هذا 2 حبة 15 حلو هذا حبتان على حبة 5 ريال على حبة ريالين هذا كله أي شيء ريالين كويس ما شاء الله هذا 5 ريال وهذا ريالين مم. هذا بيس كريم على 5 ريال كويس هذا كله على 12 حبة على 7 ريال حلو ما شاء الله طيب هذا زي ايوه على الريالين ما شاء الله جميل ما هذا ريالين كويس زي السجاديد هذه ما شاء الله على هاي سجادة فيه هذا شنطة على 20 ريال مم. ده 5 ريال 5 هذا ما شاء الله شوف من هذا حلوة اي ناعم هذا حالة 15 هذا 10 هذا 2 حبة ده 15 واثنين ب 15 2 ب 15 حلو. هذا مرة حلو هذا ده من هذا سوريا سوريا قماش 15 تمام. وهذا 25 حلو وين الابايات على كم؟ على عباية في رخيص كذا على- كله على كم؟ هذا على 40 ريال ايوه هذا من قطتين هذا قطتين على قطعتين، 50 أيوة. ريال 50 ريال الاول رخيص. وريتني على 40 وهنا هذا 50 ريال هذا 60 ريال 60 ايوه ايوه هذا موديل ما شاء الله جميل حلو شوف هذا على كم؟ هذا موديل جميل هذا 80 ريال 8 ريال ايوه هذا موديل جديد شوف أيوة. هذه ايوه هذا 50 ريال 50 كويس هذا اي مقاس هذا في موجود على 50 ريال موديل 50 ريال عبايات رخيصة هذا موديل 40 هذا ابيض ب 50 ايوه هذا صار. 50 هذا في موجود هنا هذا محل شيشة محل معارش معارش طيب معارش هذا على 35 ريال 35 مرة رخيص. بلاش إيه، بلاش الله هذا يديك في العافية. من هنا في موجود ايوه هذا على شوف هذا على كم؟ هذا مرة 10 ريال 20 ريال 20 20 يا ولد. 20 ريال. هذا موديل فيه 20 هذا 20 ريال كويس 20 ما شاء الله. حسب القماش حسب هذا قماش كويس النوعيات في 20 40 على 50 هذا موديل ايوه هذا 20 ريال كمان 20 كمان 20 والله عنده اسعار مناسب صراحه ما شاء الله هذا في بنطلون مع بنطلون جلابيه ايوه هذه على 35 ريال 35 هذا كويس. اي في هذا بدله تي شيرت ايوه هذا 25 ريال 25 آه. كويس هذا
15 ريال. 15. رخيص مرة. في يلا جلابية، دقافي. هذا توب سعودي، ايوه في عبية، في ألوان كثير ما شاء الله. ايوه كل شيء أي مقاسات فيه موجود، في أيوة. حالة 50. ايوه على 50 ريال. على 50 ريال. كويس. الله يديك عافيه. في هذا شماغ، ايوه في على نفس الموديلات كلها هذا 15، في رخيص كذا على 10 ريال. حسب النوعيه ده. الله كويس احسن. في هذا جلابيه فيه موجود، هذا ساعة، كيسي كوباش، ساعات في عندكم كيسيو تايمليك، كله فيه موجود. هذا في لهال كله. الله يديك عافيه. شكرا يا غالي. في هذا هديه شيف الله يكرمك. حلوة على 25 ريال. على 25. على 25. تمام. في ثم موديلات، هذا موديلات فيه، هذا نسائي 25 ريال. 25. آخر شيء 20. 20. ايوه كويس. ما شاء الله. الله يديك عافيه. شكرا يا غالي. الله يعطيك العافية. بارك الله. احنا كنا معكم. اي هنا في محل معرض. ايوه محل مع العرش. هو عندكم في ششه ما شاء الله. صراحه اليوم هذه جوله معكم بين الحجاج بعد ما وصلوا في ششه ما شاء الله. هذه اجواء بعد اداء صلاه المغرب، وهنا مبسطين السوق، عبايات حدايات. وهنا عندكم عبايات على 20 ريال. ايش رايكم بالالوان ما شاء الله. الان حجاج بياخذون بيشترون بينقون حاجات ما شاء الله على 20 ريال عبايات. ما شاء الله. الساعات على كم هنا؟ 10. ب10 درجن؟ نص درجن 6 حبات ب10. حتى في درجن ب10 و6 بحبة ب10. العطور ما شاء الله. هدايات عندكم جمل يقول ايش رايكم؟ هذا بكم يا طيب؟ كم هنا يا طيب؟ على كم؟ 15 ريال. 15 ريال ما شاء الله. العنب بكم؟ ما شاء الله. الفاكهة عندهم مشغولين ما حد يرد عليك الحين. برتقال ما شاء الله. ما شاء الله. الخواتم شايفين كيف الزحام بعد أداء الصلاة ما شاء الله. حتى حلاوة جابوا ما شاء الله. كم الشوكولاتة؟ ب 15 ريال. حلو ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. كاديو. والله جايبين ثياب وهدايات وشوكولاتات ما شاء الله زي شايفين ما شاء الله. بعدين على تركي ولا يوناني هذا؟ تركي. حلو على ب 15 ريال. ايوه بلاش. والله هدايات. عندكم شرشة وشال. هذه شال. ايوه شال. هذه شال كشميري على كم؟ 15. والبلاش 15 ريال شال كشميري. وعندكم قطر. ايش رايكم اليوم؟ والله بلاش. وهذه الطاقيات. ايوه يا على كم الصغار هذه؟ على كم؟ ب10؟ 10؟ يلا هذه اجواء. كان معكم جولة
بعد أداء صلاة المغرب عند الحجاج في شيشة. حياكم الله، إن شاء الله أيام قادم كنا حلقة معكم أخرى. أسعدكم الله، بارك الله فيكم.